كانت فيها 120 كيلو ولات كتكون فيها 70، 80 كيلو، 90 كيلو، علاش؟ لأن les unités foragères اللي كاينين في اسميتو ما بقاوشاي، ما كتاكلش ذاك الشي اللي كتاكل، و la fécondation كتنقص واحد العدد ديال الحوايج اللي كينقصو. donc احنا ماشي جينا وهبطنا في cheptel، ولكن درنا برنامج باش نعاودو ن reconstituer le cheptel ونعطيوهم الإمكانيات ديال التوليد وديال التحسين، واعطينا واحد الدعم كبير باش إن شاء الله من دابا واحد العام ولا عامين cheptel ديالنا يرجع لواحد المستوى لا في الحليب ولا يعني في اللحوم. ولكن en attendant باش المعارضة ما تبدا تقول لنا الثمنات غاليين وذاك الشي، كان خصنا نحلو يعني الاستيراد، لأنه الثمنات طالعين la situation اللي كاينة، donc حلينا jusqu' à maintenant 30 ألف بقرة هي اللي دخلات، وغادي نبقاو غاديين فهذا، ولكن كونوا على يقين بأن نحن نراقب، احنا ماشي ضد l'éleveur marocain، éleveur marocain عندو بلاصتو وهو اللي غنستثمرو فيه، وهاذ الشي نتمناو على الله أنه من هنا عام غادي نخرجو منو. ولكن من هنا لتماك باش الثمنات ما يطلعوش le prix au kilo ديال la viande، il faut continuer à approvisionner، وهاذيك la race اللي que vous avez critiquée راه فيها الملايين اللي كتباع فيها تقريبا شي مليون اللي كيبيعو البرازيل l'extérieur. Et puis il ne représente pas، j'ai les chiffres à l'intérieur، pas grand-chose par rapport même pas الثلث ديال ذاك الشي ديال اللي جا، et que c'est une variété. donc هاذو واحد العدد ديال الإمكانيات اللي عملنا مع الفاعلين في القطاع باش نحاولو نجيبو الأثمنة تكون في واحد المستوى en même temps في نفس الوقت نحافظو يعني على القطيع ديالنا ونحاولو سميتو. bien sûr العيد كاين إن شاء الله يكون بخير، غادي الأغنام غادي نخليو بأنه يعني الاستيراد ديالهم يكون يعني في الأسابيع والشهور المقبلة باش يبقى الثمن على الأقل ديال الذبيحة اللي كاينة في les abattoirs وذاك الشي تكون مستقرة.